السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للسادة المسؤولين، محافظ، سيد المحافظ المحترم، مدير البلدية، جماعة النفاية، جاي نحكي وياهم ما يقبلون. نقول لك اقل اعدام من المحافظ، الله وكيكم يا الريحة ما لها معنى. هسه تو بالكابسة فرغ وطلع، احكي وياه قال لي اعدام من المحافظ. انا هاي المنطقة جهة الحولي مقابل محطة القطار. هسه شوف هذا ابو السيارة هسه راح يفرغ. شوف فرغ هسه وطلع. ابو السيارة جاي يفرغ. شوف جاي يفرغ. نحاول اموره طيبة، خلنا نشوف. حكومي سيارة. فرغ فرغ. هاي على الحولي مقابل محطة القطار. السادة المسؤولين يدرون لا بالوضع هذا هنا صاير.